السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معي فيديو جديد من وي. رمضان كريم وكل سنة وانتم طيبين، وإن شاء الله يا رب ينعاد عليكم وعلينا وعلى الأمة الإسلامية والعالم كله بالخير واليمن والبركات. والعيد قرب ويا رب يهلوا علينا كلنا بكل الخيرات إن شاء الله. احنا عملنا مع بعض أو هنستكمل مع بعض حلوى العيد. عملنا مع بعض كحك العيد وبسكوت الأوريو اللذيذ، وعملنا المكرون وعملنا الغريبة كمان. باقي ايه من حلوى العيد؟ باقي لنا البيتي فور بشكلين، وهنا البيتي فور بشكل الوردة، والبيتي فور اللي هو بيكون بشكل طولي شويه. وعندي هنا بسكوت السابليه زي ما احنا شايفينه، وعندنا الكوكيز اللذيذ بالشوكولاته بشوكليت شيبس، وعندنا كمان بسكوت النشادر اللذيذ او بسكوت البرتقال على حسب ما كل واحد فيكم بيحبه. فاضل لنا كده اكتر من فيديو، يعني احنا طبعا مش هعدهم، انتوا شايفين قدامنا كده 1 2 3 4 كده فاضل 5 فيديوهات. واتمنى لو في صنف تاني انا ما جاش في بالي او ما عملتوش تكتبوهولي يا بنات، وان شاء الله باذن الله هعمله لكم من عيون. طيب نبتدي النهارده نعمل الكوكيز اللذيذ دوت اللي هو بيكون بالشوكليت شيبس زي ما احنا شايفين. نرجع بس ايه الاصناف بتاعتنا كده اللي لسه ما اتعملتش، ونبتدي نعمل مع بعض ايه الكوكيز اللذيذ. طيب الكوكيز استخدمت فيه ايه؟ استخدمت زي ما احنا شايفين في كل حلوى العيد انا بستخدم بقايا الخيوط. صحيح انا استخدمت من شلات عندي، بس انتوا بالنسبه لكم هتستخدموها من بقايا الخيوط المتوفره عندكم طبعا. بتكون بكثره، طبعا تقدروا تشغلوا بيها ايه الحلوى بتاعتنا. الكوكيز هستخدم فيه خيوط صوف متوسطه السمك، وتقدري تستخدمي فيه خيوط اليس ديفا او اي نوع خيوط انت حابه تستخدميها موجوده او متوفره عندك. هستخدم انا النهارده معاكم خيط صوف متوسط السمك، وهستخدم خيط اليس ديفا بالنسبه طبعا للشوكليت شيبس اللي هي طبعا الورداء، الحاجات اللي هي الشوكولاته اللي فوق الوش دي. ومعايا ابره تنظيف، ومعايا الماركر المختلف فتله بلون مختلف عشان اقدر احطها، وهشتغل بإبرة رقم 3.5 ملم. في البداية هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة هبتدي أعملها، هنعمل دائرة سحرية، وداخل الدائرة السحرية هشتغل 6 غرز حشو. بسم الله. هسيب مسافة من الخيط وهلف الخيط على ايديا بالشكل دوت، واعمل حرف الاكس، والف الخيط للناحية التانية، والف ايدي تاني بالإبرة بتاعتي. عندي حلقتين هنا، هاجي من تحت اللفة الأولى وهكون فوق اللفة التانية هسحبها من تحت اللفة الأولى، والف ايدي واخرج الخيط من على ايديا، واتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائره السحريه بتاعتي. هرفع الخيط المتصل بالبكره، وهحافظ كويس جدا على الخيط القصير دوت لان هو اللي هيقفل لي الدائره السحريه في النهايه. عندي حلقه على الابره، هلف الخيط واخرج منها بالشكل ده، بكون عملت سلسله قفلت بيها الدائره السحريه عشان اقدر اشتغل فيها. وفي نفس الوقت الدائره السحريه دي برضه سوري السلسله اللي ارتفعتها دي هتكون هي اللي بتقفل لي الدائره السحريه، وهي برضك ارتفاع غرزه الحشو. هدخل داخل الدائرة السحرية بتاعتي اشتغل 6 غرز حشو. بسم الله. 1 كده، 2 3 4 5 6. خلصوا ال6 غرز معايا. طرف الخيط الصغير دوت بشده، بقفل سنتر او مركز الدائرة زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. في المرحلة دي هنبتدي نحتاج للماركر، ولو هتحسبيها بالعدد مش هتحتاجي للماركر، لكن طبعا الماركر بيسهل علينا كتير وبيخليكي ما تتلخبطيش في العدد وانت شغاله. هشتغل التزايد في السطر اللي جاي. التزايد بتاعي هيكون تزايد فوق كل الغرز، يعني انا معايا 6 غرز، لو اشتغلت فوق كل واحده فيهم مرتين هيكون معايا في النهايه 12 غرزه. وعدد الغرز الزياده في كل سطر بتكون هي نفس عدد الغرز اللي ابتديتي بيه. يعني احنا هنا ابتدينا ب6 غرز، السطر اللي جاي هيكون 12، اللي بعده هيكون 18، اللي بعده هيكون 24. لو لاحظنا ان العدد اللي بيزيد معانا هو نفس عدد الغرز اللي ابتدينا بيها، وهو 6 غرز. طيب بنشتغل تزايد في السطر الاول على كل الغرز. بدخل من تحت حرف الفي، دي اول غرزة هشغل فوقيها مرتين، 1 2، وتاني غرزة 1 2 فوق كل غرزة، وبكمل بقى لغاية نهاية الراوند بنفس الطريقة. كده خلصت السطر بتاعي، ونبتدي السطر الجاي. لسه بعمل تزايد، لسه طبعا ما وصلتش لحجم القرص اللي انا عاملاه هنا، وبتفضلي تعملي التزايد بنفس طريقة قاعدة التزايد في الدائرة. وانا طبعا كنت عاملة معاكم في كورس، عاوز بالله كلمة انا كنت عاملة معاكم في كورس تعليم الكروشيه طريقة التزايد في الدائرة. اللي يحب طبعا يراجعها، اتمنى ان هو ينول اعجابكم. السطر التاني بيكون عندي التزايد في الغرزة رقم 2، يعني بشغل حشو تزايد حشو تزايد حشو تزايد حتى طبعا نهاية الراوند. يعني اول غرزة بدخل بشغل فيها غرزة واحدة، تاني غرزة بشغل مرتين،
1 وتاني في نفس الفراغ 2. بكرر دوت 6 مرات. احنا عملنا تكرار منهم، يعني بكرر كمان 5. اول غرزة بدون تزايد بشغل فوقيها غرزة واحدة، وتاني غرزة بشغل فوقيها غرزتين كده 1 وتاني في نفس الفراغ 2. وبكمل دوت لغاية نهاية الراوند. في نهاية الراوند هيكون معايا كام غرزة؟ احنا طبعا بادئين في 6، عملنا تزايد على كل غرز بقى 12. السطر ده هيكون معايا 18 غرزة. رجعت لكم تاني وكده خلص الراوند معايا، والمفروض هنعمل تزايد تاني. طيب التزايد التاني دوت او كل التزايدات اللي جايه دي هتكون على اي اساس؟ الغرزه اللي انا عملت فيها التزايد اخر سطر عندي كانت رقم 2. طيب لو كل سطر هنرتفع بيه ونعمل تزايد نبعد عن الغرزه دي برقم، يعني السطر اللي فات كان التزايد عندي في رقم 2، لو بعدنا رقم هيبقى رقم 3، يبقى السطر اللي جاي هيكون التزايد عندي في رقم 3. طيب اللي بعده لو بعدنا رقم عن رقم 3، يعني غرزه واحده عن رقم 3، يعني السطر اللي بعده هيكون التزايد في الغرزة رقم 4، واللي بعده في رقم 5، واللي بعده في رقم 6، واللي بعده في رقم 7، وهكذا. كل سطر بتزوديه بتبعدي غرزة عن الغرزة اللي انت كنت بتعملي فيها التزايد اخر مرة. طيب احنا اول سطر عندنا، وكمان من قاعدة التزايد في الدائرة، يعني احنا هنمشي بنفس قاعدة التزايد في الدائرة. من قاعدة التزايد في الدائرة ان انت بتشتغلي مجموعة من الغرز، وهي المجموعة من الغرز دي نفس العدد هو اللي بيزيد معاكي في كل سطر. ليه بيزيد معاكي في كل سطر نفس العدد؟ لانك بتبتدي بعدد معين، السطر التاني بتعملي تزايد في كل الغرز، اصبح معاكي ضعف العدد اللي انت كنتي بادئاه. السطر اللي بعده اللي هو رقم 3 هيكون عندك تزايد في رقم كام؟ في رقم 2. السطر رقم 4 هيكون التزايد في رقم كام؟ في رقم 3. السطر رقم 5 هيكون التزايد في الغرزة رقم 4. وفي كل سطر بتشغليه بتبعدي غرزة عن الغرزة اللي انت كنت بتعملي فيها التزايد بتاعك. طيب السطر اللي فات كان غرزة التزايد بتاعي في رقم 2، يبقى التزايد بتاعي هيكون في رقم 3. اذا بشغل حشو حشو وتزايد، حشو حشو تزايد، حشو حشو تزايد، وبكرر ده طبعا 6 مرات على يعني مدار الراوند بتاعي. بسم الله كده 1 بدون تزايد، 2 بدون تزايد، رقم 3 هي اللي بشغل فوقيها تزايد، يعني بشغل فوقيها غرزتين كده 1 وفي نفس الفراغ 2. هكرر تاني، اول غرزة بدون تزايد، تاني غرزة بدون تزايد، رقم 3 بشغل مرتين كده 1 وفي نفس الفراغ 2، وبكرر دوت على مسافة الراوند بتاعي كله. احنا كده في اخر السطر، بس حبيت اقول لكم معلومة كده اخر تكرار كده 1 بدون تزايد، 2 بدون تزايد، 3 بشغل فيها تزايد. وهنلاحظ ان اخر غرزة عندي دايما في السطر اللي فيه تزايد لازم تنتهي بعدد زوجي من الغرز، يعني فيها 2 من الغرز. لو انت ختمتي السطر بتاعك ولقيتي ان اخر غرزة بتشتغلي فيها مرة واحدة بس، يبقى العدد معاكي غير صحيح، وارجعي راجعي تاني العدد معاكي كده 1 وتاني في نفس الفراغ 2. كده بنتأكد طبعا، ومش لازم ان انا طول ما انا ماشية في السطر او الراوند بتاعي ان انا افضل اعد 1 2 1 2 1 2 وهكذا، او 1 2 3 وكذا. لا، انت ممكن بتشوفي ده وبتكتشفي دوت من اخر غرزة عندك في الراوند. السطر اللي جاي لسه بيكون عندي فيه تزايد، التزايد بتاعي هيكون في الغرزة رقم كام؟ السطر اللي فات كان التزايد بتاعي في الغرزة رقم 3، بنبعد رقم عنها، يبقى السطر دوت هيكون التزايد عندي في الغرزة رقم 4. يعني بعمل حشو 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 تزايد، تزايد عندي في الغرزة رقم 4 كده، حشو بدون تزايد، حشو حشو كده 3 مرات حشو بدون تزايد. رقم 4 بعمل 2 غرزة في مكان واحد كده، حشو واحد وتاني 2 في نفس الفراغ اهو. ارجع تاني حشو كده 1 2 فوقيها واحدة حشو، 3 فوقيها واحدة حشو، رقم 4 فوقيها 2 حشو، 1 وفي نفس الفراغ 2، وبكمل الراوند بتاعي بنفس الطريقة. كده خلاص بيكون خلص الراوند بتاعي. وكده الحجم اللي انا حددته بالنسبة لنفس طبعا القرص بتاعي، الكوكيز بتاعتي هي هوقف تزايد لغاية المرحلة دي. طيب بالنسبة ليكم يا بنات اللي هتشتغل بخيط اليس ديفا او خيط ارفع او خيط طبعا اتخن، لو اتخن هتقللي طبعا سطر من التزايد دوت، لو ارفع هتعملي كمان سطرين او 3 في خيط اليس ديفا، هتعملي كمان 3 او 4 سطور تزايد. طيب بالنسبة للتزايد في السطر اللي جاي هيكون في رقم كام؟ السطر اللي جاي هيكون تزايد عندي في غرزة رقم 5، واللي بعده في رقم 6، واللي بعده في رقم 7، واللي بعده في رقم 8، وهكذا تستمري طبعا لغاية ما توصلي لحجم القرص اللي انت محتاجاه. هسيب بس مسافة من الخيط وهقص الخيط بتاعي بالشكل دوت. الغرزة اللي جاية دي هعمل فيها منزلقة، وهشد الخيط بتاعي بالشكل دوت، وفي المرحلة دي هعمل قرص تاني من
بنفس الحجم زي ما احنا ايه شايفين. هبتدي اعمل قرص تاني وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني واحنا كده ايه خلصت القطعة بتاعتي بنفس العدد زي ما احنا شايفين اهي. هنشيل بس الماركر خلاص شكرا. وهسيب الخيط فيها مش هقصه ليه، لان احنا هنوصل بيهم كده الاتنين مع بعض. لكن قبل ما نوصل القطعتين مع بعض انا طبعا لضمت الابرة بتاعتي، ابرة الخياطة او ابرة التنظيف، بخيط باللون البني زي ما احنا شايفين. وهنيجي هنا هدخل من ظهر القطعة عندي اهو بالخيط، هنزل الخيط بتاعي لتحت بالشكل ده، وهجيب الابرة بتاعتي كده هتكون من فوق. هاجي هلف الخيط 1 2 3 4 4 ممكن او 5 مرات، يعني 5 6 على حسب القطعة طبعا او حجم الدوائر اللي انت محتاجاها. وهاجي دلوقتي هدخل انا هنا اهو، هدخل بقى في الناحية التانية، هنزل كده وهشد الخيط بتاعي. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما احنا شايفين كده بنكون عملنا طبعا قطعة الشوكولات شيبس بتاعتنا زي الشوكولاتة الشيبس. هاجي انزل في المكان اللي بعدها بشوية، هبعد طبعا المكان بقى اللي انتي محتاجيه، ادخل بالخيط بتاعي وهخلي الخيط بتاعي لتحت والابرة بتاعتي ايه لفوق، ونلف عدد اللفات اللي انتي محتاجاها. انا لفيت 6 مرات. وهاجي هدخل في المكان اللي فوقيها اهو، وهشد الخيط بتاعي بالشكل ده، ونظبط شغلنا بالشكل ده. تاني برجع اكرر، ابعد شوية وادخل في المكان تاني جنبه، وايدك هتكون اسرع. 1 2 3 4 5 6 وعدد اللفات اللي انت محتاجاها هتدخلي. هاجي هدخل بقى في اللي فوقيها دي، وبشد الخيط بتاعي بالشكل ده زي ما احنا شايفين اهو، بتظهر لي الشكل الشوكولاتة بتاعتي. بكمل بقى تزيين الجزء بتاعي كله اللي فوق. يعني انا كده هخلص الراوند دوت السطر الجزئية دي اهي، انا بصوا في اتجاه واحد. هاجي بعد كده هطلع للراوند اللي فوقيه، يعني هنا هيكون أو من تحت، وهنا هكون من فوق اللي بدخل، يعني بدخل من هنا وباجي بخرج من هنا خلاص. وبكمل بقى وبعمل العدد اللي انا عاوزاه، بنطر الشوكولاتة زي ما انا عاوزة زي ما احنا شايفين بنفس الطريقة. بكده بكون خلاص خلصت تشكيل القطعة بتاعتي. بجيب القطعة التانية اللي هي بتكون في الظهر في نفس المكان انا واقفة اهو، كل طبعا بقايا الخيوط بدخلها للداخل. وهاجي هنا بس ايه في بداية الغرزة بتاعتي هشبك بغرزة منزلقة. وهاجي هنا هاخد ايه، هاخد عندي هنا الضلع الخلفي بالنسبة للغرزة اللي قصادي، والضلع الامامي للغرزة اللي بعدها، وبعمل غرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. او العكس صحيح، او ان انت تاخدي الضلع الامامي مع الضلع الخلفي اللي انت تحبيه اهو. بما ان طبعا انا عملت هنا الخلفي مع الامامي، فهنكمل بنفس الطريقة. الضلع الخلفي للغرزة اللي قدامي، القطعة اللي قدامي، والضلع الامامي للقطعة اللي ورا، وبشغل منزلقة. وهكذا طبعا الضلع الخلفي الحلقة سوري الحلقة الامامية هنا، والحلقة الخلفية في السطر اللي قصاده، الحلقة الامامية مع الحلقة الخلفية، وبعمل منزلقة. وهكذا بالشكل دوت بكمل طبعا ايه الراوند بتاعي كله او الدوران بتاعي كله لغاية ما بخلص ايه الكوكيز بتاعتي، او زي ما احنا شايفين قطعة الكوكيز اللي فيها شوكليت شيبس بتاعتنا. رجعت لكم تاني وكده بكون خلاص القطعة بتاعتي. طريقة تانية للتقفيل ان انتي ممكن بدل ما تدخلي في اي ضلع من الضلوع تدخلي تحت حرف الفي للغرزة الاولى، وتحت حرف الفي للغرزة اللي وراها، وتعملي المنزلقة بتاعتك، وبكده يكون اسهل حل وابسط طريقة طبعا. وطريقة التقفيل بالنسبة للحرف تقدري تعمليها سواء في الضلع الامامي او الضلع الخلفي او تحت حرف الفي زي ما قلتلك. تقدري تعمليها بغرزة غرزة حشو عكسية، تقدري تعمليها بغرزة حشو مبرومة، على حسب ما انت حابه طبعا تشغلي الاطار الاخير او الحرف الاخير وتشبكي القطعتين ببعض زي ما احنا شايفين بالشكل ده. خلاص بقى بسيب مسافه من الخيط. انا كده كده خلاص خلصت، وهشد الخيط واقفل بكده بالشكل دوت. وهاجي من داخل الشغل بتاعي هدخل هسحب بقى الخيط الزياده دوت، مش عايزاه يبان معايا خالص.
طبعا في خيوط من جوه، هي بتعاكس الابره شويه بالشكل ده. خلاص كده بتكون قطعه الكوكيز بتاعتنا بالشوكليت شيبس زي ما احنا شايفين. عملناها بطريقه سهله جدا وبسيطه. اتمنى يا رب ان هي تنول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب واستنوني فيديو جديد من وي، وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. كل سنه وانتم طيبين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.